صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم احبائي واعزائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وفي احسن احوالكم. وصفتنا ليها اليوم ان شاء الله بحول الله ليها تيراميسو بذوق الموز اللي جينا روعه، البنه تاعه مختلفة. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. قدام نروحوا المقادير وطريقه التحضير. ما تنسونيش احبائي واعزائي ومشتركاتي الاعزاء بالاشتراك وفعل الجرس وال partage مع الاحباب والاصدقاء، هذا فضلا وليس امرا. نروحوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله ولا حول ولا قوة الا بالله. بسم الله على بركة الله. نروحوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. نروحوا نبدو بهاد المكونات تاع تيراميسو اللي جينا مختلف ذوق ال banane. هنايا اش عندي زوج كيسان. هنا تبغوا ديروا غير مقادير تاع كاس واحد، كاس واحد ولا ناقص deux doigts. هنا عند هاد الشرطات انا هنا الكاس مانيش معمراته، يعني ناقصه deux doigts، كاس الا ربع. هنايا تنجموا ديروا كاس، انا باغي نضاعف المقادير ندير زوج تاع الكيسان من الحليب. هاد الكيسان كاع متواجدين عندنا في البيت. عندي زوج ملاعق من السكر الحبيبات، الا كان درتو كاس واحد ديروا ملعقة تاع سكر الحبيبات. وهنايا عندي هاد viennoiserie هادي تاع ذوق ال banane. اللي ما عندهاش هادي تاع ذوق ال banane، هنايا درت زوج ملاعق، كان ديروا كاس ديروا ملعقة واحدة. انايا درت هذا الذوق تاع ال banane. اللي ما يكونش عنده هادي ديروا ملعقة تاع نشا وديروا عطر ال banane. نروح نديرها هنا، نخلط بارد في بارد ونروح نديرها فوق الغاز حتى تولي لي crème pâtissière، حتى تولي عاقده كيما crème pâtissière. ونعاود نرجع معكم ان شاء الله بحول الله. هنا بعد ما طيبناها هي لا جينا بهذا الشكل، وهنا ما نغفلوش عليها، كي نديروها فوق الغاز نقعدوا بالاستمرار تاع تحرك بال fouet ولا بالملعقه خشبيه. نديرها هنايا نوزعها باش تبرد لي، ونغلفها film alimentaire en contact ونديرها في الفريغو تبرد لي مليح تماما. عاد باش نروحو نكملوا المرحلة تاعنا تاع هاد les verrines ان شاء الله بحول الله. غلفتها en contact مع سطح ونزعوها مليح ونديروها ثلاجه تبرد لنا، من بعد نروحو نكملوا المرحلة الثانية تاع الكريمة. هنا بسم الله على بركة الله. للكريمه نحتاجو كاس غبرة الشانتيي، غبرة الشانتيي تكون باردة. دير كاس، هنايا قلت لكم الا درتو مقدار تاع كاس تاع حليب ديروا نص كاس تاع غبرة الشانتيي، toujours تنقصوا المقادير. عندي كاس من الكريمة السائلة تاع الطبخ، واللي ما يكونش عنده الكريمة هاد الكريمة السائلة يعوضها بالحليب ولا بالماء. هنا نروح ندير نطلعوا هاد الكريمة ومن بعد نزيدوها زوج ملاعق من الماسكاربون. اللي ما يكونش عنده الماسكاربون في الدار يدير الجبن تاع المثلثات ولا المربعات، ما يكونش مالح، تاع المربعات الكيري احسن. غادي نروح نطلع هادي ونعاود نولي باش نديرو الماسكاربون. هنا ما نحتاجو الماسكاربون بزاف، الملعقه الاولى ونزيد الملعقه الثانية. وقلت لكم ملي يكون عنده كيري من الاحسن ديروه، ولا اي جبن يكون متوفر عندكم في المنزل، sauf ما يكونش مالح. ونزيد نطلعها. الكريمة تاعي هي اللي طلعت، شوفوا كي طلعت متماسكة كي درنا لها هذيك الكريمة الطبخ. هنايا غادي نخلي الكريمة تاعي تبرد ونروح نطلعها بهذيك crème pâtissière تاع ال banane. باغي نديرها crème diplomate باش نديرو بها هاد les verrines تاع تيراميسو. عفوا غادي نخلي الاخرى تبرد ونعاودو نرجعو باش نخلطو بين كريمة الموز مع هاد الكريمة تاع الشانتي ان شاء الله بحول الله. هنا بعد ما الكريمة تاعنا هذه اللي درناها بذوق الموز نروحو نديروها هنا ونخلطوها بالذره ونخلطوها في الكريمة الثانية باش تولي عندنا crème diplomate. نخلوها تبرد مليح بالضراب الكهربائي ونخلطها بالكريمه الثانية. بعد ما حليناها مليح نروحو نخلطوها في الكريمة الثانية. انا هنا ضاعفت المقادير، تنجمو ديروا قلت لكم هذاك النص تاع الكاس تاع الحليب، ونخلطها هنا مليح مع الكريمة. هي لا تحصلنا على كريمة. دروك نروح ان شاء الله نجيبوا les verrines تاعنا. هنايا جبت القهوة تاع ال presse، هنايا ما درتش فيها السكر parce que عندنا كلشي حلو، وغادي نزيد نفرسها بالشوكولا تاع اللي تكون عندكم نوتيلا ولا هذيك ماكسو. وهنا عندي القهوة قلت لكم ما سكرتهاش، وهنا عندي les boudoirs. نروحوا هنايا نديروا les boudoirs تاعنا هنا في الكاس. انا قصصتهم كيما هكا ما خليتهمش طوال. هيا لا نروحوا قاعدة تاع les boudoirs والشوكولا، قاعدة تاع الطبقة الثانية نديروها بالكريمه، نزيد الشوكولا كيما هاك، نزيد الكريمة ونزيد طبقه تاع les boudoirs. ثاني نكملوا الطبقة تاعنا، نديرو الشوكولا. ونزيدو الطبقة تاع الكريمة ونسقمها ب spatule. نجو قلت لكم نديرو البسكويت تاعنا les boudoirs نديروهم هنا. القهوة قلت لكم مانيش دايرت لها السكر، وسمحوا لي على الاعادة. هاكا طبقه تاع بسكويت، طبقه تاع شوكولا للطلاء. اللي يبغي يدير كراميل يدير كراميل، انا درتها شوكولا الطعم مع الموز يجينا ولا اروع. نديرو الطبقة تاع الكريمة ونزيدو طبقه تاع هاد البسكويت. صدقوني هاد التراميسو ان شاء الله بحول الله نسحقوه كما هكا للضياف ولا السهرات الرمضانية ان شاء الله بحول الله. هكا نزيدو طبقه تاع الشوكولا ونزيدو طبقه تاع الكريمة ونسقموها ب la spatule باش تعطينا الوجه الاملس. هكا هكا شوفوا كي تجينا، صدقوني تجي ولا اروع. غادي انا نروح نكمل بهذه الطريقة في هاد الكيسان الكبار ونرجع لكم ان شاء الله لمسه خفيفة تاع الكاكاو والتزيين. التزيين هنايا نديروا لهم لمسه خفيفة كيما هكا تاع الكاكاو. انا هنا راني مزينة كاع les verrines تاوعي، خاص غير هادو بغيت نزينهم معاكم. وعندي هادو les grains تاع القهوة، ودرت 3 حبات. اللي ما عندهاش، اللي ما يطيقش يشري هاد les grains، انا راني شريتهم بصح كاين transfert تاعهم وشوكولا، تذوبوا الشوكولا على حمام مائي وديروهم في ال transfert يعطوكم هاد les grains تاع القهوة. وها ولا التزيين تاعنا تاع تراميسو. شوفوا كي تجينا روعه، وتجينا بهذاك الذوق الشوكولا والكريمه الدبلومات يجونا ولا اروع بذوق القهوة والموز والشوكولا، تعطينا طعم ولا اروع لهاد التراميسو. نتلاقوا ان شاء الله من بعد. هنا كملنا التراميسو تاعنا، هيا لا قلت لكم تجينا روعه بهذاك الذوق تاع البنان والشوكولا، تاع الموز والشوكولا، تجينا روعه وتجينا ولا اروع. غادي ندير لكم القوام، انا مازال ما درتهاش تبرد، normalement حتى تبرد عاد باش نقسموها. شوفوا القوام تاعها كيجينا، يجينا كريمي، صدقوني لا يجي كريمي. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. راهم جايين، راه جاي رمضان ان شاء الله نديروها في سهرة الرمضانية، même للضيوف هكا يكون عندكم ضيوف ديروها. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة تاع نهار اليوم. نقول لكم احبائي واعزائي ومشتركات الاعزاء، ما تنسونيش بالاشتراك وفعل الجرس وال partage مع الاحباب والاصدقاء باش تعوم الفائدة، هذا فضلا وليس امرا. نقول لكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.